وإلى يزيد فجاءت كندة ب13 رأسا، وصاحبهم قيس بن الأشعث، وجاءت هوازن ب12 رأسا، وصاحبهم شبر بن ذي الجوشن، وجاءت تميم ب17 رأسا، وجاء بنو أسد ب16 رأسا، وجاءت مذحج ب7 رؤوس، وجاء سائر الناس ب13 رأسا. ولما انفصل ابن سعد عن كربلاء خرج قوم من بني أسد وصلوا على تلك الجثث الطوائر الزواكي، ودفنوها على ما هي الآن عليه. وسار ابن سعد بالسبايا المشار إليهم، فلما قاربوا الكوفة اجتمع أهلها للنظر إليهن. قال: فأشرفت امرأة من الكوفيات وقالت: من أي الأسارى أنتن؟ فأجابتها بنات علي: نحن أسارى آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فنزلت من سطحها فجمعت لهن ملا وأزر ومقانع فأعطتهن. وقد غصت الطرقات في وجوه أهل البيت، وكأني بالعقيل نادت شمال الناس تتفرج علينا. عمت عين اليصيد بالعين لينا، يختل قال لن غايب ولينا، وراس على الرموح لينا يتفكر. قال بشير بن خزيم الأسدي: فجعل أهل الكوفة ينوحون ويبكون، فقال علي بن الحسين: أتنوحون وتبكون من أجلنا؟ فمن الذي قتلنا؟ ونظرت إلى زينب بنت علي يومئذ ولم أر خفرة أنطق منها، كأنها تفرغ عن لسان أبيها أمير المؤمنين. وقد أومأت إلى الناس أن اسكتوا، فسكتوا، فارتدت الأنفاس وسكنت الأجراس. ثم قالت: الحمد لله والصلاة على محمد وآله الطاهرين. أما بعد، يا أهل الكوفة، يا أهل الختل والغدر والمكر، أتبكون فلا رقعت الدمع ولا هدأت الرن أو الزفرة؟ إنما مثلكم كمثل التي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا، تتخذون أيمانكم دخلا بينكم، ألا وهل فيكم إلا الصلف النطف والصدر الشنف وملق الإماء وغمز الأعداء، أو كمرعى على دمنة، أو كفضة على ملحود. ألا ساء ما قدمت لكم أنفسكم، أن سخط الله عليكم وفي العذاب أنتم خالدون. أتبكون وتنتحبون؟ إي والله، فابكوا كثيرا واضحكوا قليلا، فلقد ذهبتم بعارها وشنارها ولن ترحضوها بغسل بعدها أبدا، وأنا ترحضون قتل سليل خاتم النبوة ومعدن الرسالة وسيد شباب أهل الجنة، وملاذ حيرتكم ومفزع نازلتكم ومنار حجتكم ومدرى سنتكم.
ألا ساء ما تزرون وبعدا لكم وسحقا فلقد خاب السعي وتبت الأيدي وخسرت الصفقة وبعتم بغضب من الله وضربت عليكم الذلة والمسكنة. ويلكم يا أهل الكوفة أتدرون أي كبد لرسول الله فريتم وأي دم له سفكتم وأي حرمة له انتهكتم وأي كريمة له أبرزتم. لقد جئتم بها طلعاء عنقاء سوءاء فقماء خرقاء شواك طلاع الأرض وملء السماء. أفعجبتم أم مطرت السماء دما ولعذاب الله أخزى وأنتم لا تنصرون. فلا يستخفنكم المهل فإنه لا يحفزه البدار ولا يخاف فوت الثار وإن ربكم لبالمرصاد. فرأيت الناس حيارى يبكون وقد وضعوا أيديهم في أفواههم ورأيت شيخا إلى جنبي يبكي قد بل لحيته بدموع عيني وهو يقول بأبي أنتم وأمي شبابكم خير الشباب وكهولكم خير الكهول ونساؤكم خير النساء ونسلكم خير نسل لا يخزى ولا يبزى. وخطبت بعدها فاطمة الصغرى وكان لها من العمر 11 سنة فأبكت جميع من حضر فقالت الحمد لله عدد الرمل والحصى وزنة العرش إلى الثرى أحمده وأؤمن به وأتوكل عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن أولاده ذبحوا بشط الفرات من غير ذحل ولا تراك. اللهم إني أعوذ بك أن أفتري عليك الكذب أو أن أقول عليك خلاف ما أنزلت عليه من أخذ العهود لوصيه علي بن أبي طالب المسلوب حقه المقتول من غير ذنب كما قتل ولده بالأمس في بيت من بيوت الله فيه معشر مسلمة بألسنتهم تعسا لرؤوسهم ما دفعت عنه ضيما في حياته ولا عند مماته حتى قبضته إليك محمودا نقيبا طيب العريكة معروف المناقب مشهور المذاهب لم تأخذه اللهم فيك لومة لائم ولا عذل عاذل هديته اللهم للإسلام صغيرا وحمدت مناقبه كبيرا ولم يزل ناصحا لك ولرسولك حتى قبضته إليك زاهدا في الدنيا غير حريص عليها راغبا في الآخرة مجاهدا لك في سبيلك رضيته فهديته إلى صراط مستقيم. أما بعد يا أهل الكوفة يا أهل المكر والغدر والخيلاء فإنا أهل بيت ابتلانا الله بكم وابتلاكم بنا فجعل بلاءنا حسنا وجعل علمه عندنا وفهمه لدينا فنحن عيبة علمه ووعاء فهمه
وحكمته وحجته على الأرض في بلاده لعباده. وأكرمنا الله بكرامته وفضلنا بنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم على كثير ممن خلق تفضيلا بينا، فكذبتمونا وكفرتمونا ورأيتم قتالنا حلالا وأموالنا نهبا كأننا أولاد ترك أو كابل، كما قتلتم جدنا بالأمس وسيوفكم تقطر من دمائنا أهل البيت لحقد متقدم قرت لذلك عيونكم وفرحت قلوبكم افتراء على الله ومكرا مكرتم والله خير الماكرين. فلا تدعونكم أنفسكم إلى الجذل بما أصبتم من دمائنا ونالت أيديكم من أموالنا، فإنما أصابنا من المصائب الجليلة والرزء العظيم في كتاب من قبل أن نبرأ، إن ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما أتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. تبا لكم فانتظروا اللعنة والعذاب، فكأن قد حل بكم وتواترت من السماء نقمات فيسحتكم بعذاب ويذيق بعضكم بأس بعض، ثم تخلدون في العذاب الأليم يوم القيامة بما ظلمتمونا، ألا لعنة الله على الظالمين. ويلكم أتدرون أية يد طعنتنا منكم وأية نفس ندى